قصة الأحدب مسخرة ملك الصين. قصة من التراث الصيني من قصص ألف ليلة وليلة على لسان شهرزاد، قاصة قصتها على زوجها الملك مسلية ومشوقة إياه حتى لا يقتلها بعدما تزوجها. فبعدما خانته زوجته وعاين خيانة زوجة أخيه ظن أن النساء كلها خونة، فعزم على قتل كل امرأة يتزوجها. ولكن نجحت شهرزاد بقصصها المشوقة وسحرته بحبكات قصصها. ولماذا لا نسمع هذه القصص على لساني لأشوقكم؟ فهذه القصص للملوك وتليق بكم، وآمل أن أنجح كما نجحت شهرزاد. فواصل الملك متابعتها، فلا تخرجوا من المقطع حتى نهايته. يلا نبدأ. سيداتي سادتي المشاهدين، كان في الصين رجل من عامة الشعب خياط يتمشى مع زوجته في الحديقة، فإذ برجل بهي الطلعة أحدب قصير، حاله كحال أحدب عنترة الذي قال فيه شعرا: يا حسنه من أحدب قد بدا، أشبهه لؤلؤ البصيرة، أو غصن من خروع عطن تعلقت فيه أترنجة كبيرة، طارقا بالدف سكران مخمورا، يغني وينشد الشعر. فإذا بزوجتي تصر علي أن نعزمه على العشاء عندنا لنتسلى معه، فلم يكن عندنا مواقع تواصل اجتماعية ولا يوتيوب ولا حتى تلفاز أو راديو، فوافق أن يأتي معنا، وليته لم يأتي. واشتريت السمك والمخلل والعسل، ونحن نأكل السمك إذ خطر في بالي تحديا لنتسلى، فقلت له: هل تستطيع أن تأكل هذه السمكة دفعة واحدة؟ وإذ بي قبل أن يوافق اقتطعت قطعة كبيرة وحشوتها في فيه، ووضعت كمي على فمه حتى لا يخرجها، فأصبح وجهه محمرا مصفرا مخضرا. فرفعت كمي عن فمه وضربته على بطنه ليخرج القطعة من السمك التي علق فيها الحسك من غير أن أنتبه، فوقع ميتا على الأرض. فقالت لي زوجتي: قتلته وأنت بعد جالس كما يجلس الشارد على الجمر؟ انهض لنتخلص منه ونرتاح. فوضعناه بقماش، وإذا سألنا أحد من هذا نقول إن ابننا مريض ونحن في طريقنا إلى الطبيب لنداويه. فذهبنا إلى عند طبيب يهودي، فخرجت لنا جاريته فأعطيناها قطعة نقدية من ذهب، وقلنا لها: خذي هذه وأعطيها للطبيب حتى يرى أخانا المريض. فصعدت السلم فدفعت القطعة النقدية للطبيب، فما أن رأى النقود قفز من مكانه وأسرع في النزول في الظلمة، فتعثر بالميت الذي ركناه على الدرج وانصرفنا، ولم يلحق أن يأمر الجارية بإشعال النور، فظن أنه قد قتله. فقالت الجارية: تخلص منه وارمه عند جارنا اللحام المسلم. فرميناه وهربنا، فإذ باللحام قد دخل منزله وكان يخزن اللحم والدهن فيه، فوجد الرجل الأحدب مستندا على الحائط، فقال: أنت إذا الذي تسرق اللحم والدهن، وكنت أظلم القطط، وقد ارتكبت ذنبا وقتلت البارحة قطا، فلا أكفرن عن ذنبي بضربك. فجاء بمطرقة فضربه على رأسه فوقع أرضا، وظن أنه قد قتله، فقال: ما أضعفك، لقد سقطت من ضربة واحدة. فحمله وأوقفه عند محل جاره النصراني، وإذ بالنصراني وهو سكران قد ضل طريق البيت، وقال في نفسه: إن الصبح قريب، فلماذا لا أذهب وأفتح المتجر؟ فإذ به يريد أن يقضي حاجته أعزكم الله، فوقف حيث كان الأحدب المقتول فقضى عليه حاجته، فإذ به يرى عمامة هذا الرجل، فتذكر عمامته المسروقة، فقال: إذن أنت سارق العمامات. فصفعه على وجهه صفعة ألقته على الأرض، فذعر وتفاجأ وصاح من خوفه وظن أنه قد قتله. فجاءت الشرطة تنظر ما الأمر، فوجدت الأحدب مقتولا مرميا على الأرض. فسألوا التاجر النصراني: لماذا قتلته؟ قال: إنه سرق عمامتي البارحة. فأخذه الشرطة إلى والي البلد فحكم عليه بالإعدام. وزاع الصيت في البلد، فجاء اللحام المسلم يسعى قائلا: لا تشنقوه، أنا الفاعل، ألا يكفي أنني قتلت نفسا مسلمة بالأمس والآن يقتص من النصراني بدلا عني؟
وقص قصته على الوالي، فقال الوالي: أطلقوا التاجر النصراني واشنقوا هذا. وإذ بالطبيب اليهودي يركض ويلهث قائلا: لا تشنقوه، أنا من قتله، وقص قصته على الوالي فحكم كما السابق. فبينما هم يشنقون الطبيب اليهودي وقد لفوا الحبل على عنقه، فإذ بالخياط يصيح من بعيد قائلا: أنا من قتله، أنا من قتل الأحدب وليس غيري. وكلهم قصوا قصتهم على الوالي التي قصصتها عليكم. فقال الوالي: إن هذه القصة لشيء عجاب، لا بد لنا من أن نكتبها بماء الذهب ونرسلها لملك الصين ليتسلى بها ويتشوق، فقد كان هذا الأحدب صاحبه ومسخرته، ولا بد لنا من تعويضه. فأرسلوا له هذه القصة، فقال: لا تشنقوا الخياط، بل ائتوني بهم أجمعين أسمع القصة أولا من لسانهم، ثم نطبق الحكم العادل. فأنا أرى أن يعدموا جميعا لأنهم شرعوا بالقتل. فجاءوا جميعا لعند ملك الصين، وقال للخياط: ابدأ بقص القصة، فلم أسمع أعجب منها، وإني أحب أن أسمعها من أفواهكم. فقال الخياط: ما رأيك يا ملك الصين أن أقص عليك قصة أعجب منها، بشرط أن تعفو عني؟ قال: قبلت، ولكن الشرط أن تكون أعجب منها. سيداتي سادتي المشاهدين، سأقص عليكم قصة الخياط والطبيب واللحام والتاجر التي هي أعجب من هذه القصة في الحلقة القادمة. وآمل أن تكونوا قد تسليتم وسررتم بهذه القصة، فاشتركوا الآن في القناة من تطبيق يوتيوب، وأعرف أن شرطكم هو أن تكون القصة التالية أعجب من هذه كالملك. والسلام عليكم.